شي عطله، ما تخليهش يخرج يلعب في الزنقه، ما تسخرش ولدك، خرج انت تسخر. هذه اهم حاجه. ما تخرجش اربعة ولا ثلاثة المرات في النهار، خرج مرة وحده، قيد داكشي اللي باغي تاخذو، خليه وليداتكم في الدار. راه كاينين قنوات، راه كاينه القناة الرابعه. راه هذه ماشي عطله، راه ممكن انهم يتبعوا الدراسة ديالهم عبر القناة الرابعة ولا عبر ال site ديال الوزاره. تبعوه، خليه في الدار، ما تخليش وليداتك يخرجوا للزنقه. حاولوا تاخذوا الاحتياطات الاحترازيه. الحمد لله حنايا واصلين 49 حاله، ولكن نقدروا نزادوا. التهور ديال المواطنين ولا مسؤولية ديال الشباب ولا المواطنين اللي ما تياخذوش هادشي، واخدينه باستهتار وبضحك، واخدين ان هذا الوباء سهل العلاج ديالو. راه دول كبيرة راه ما قداش عندها وسائل طبية متطورة ومازال ما لقاوش الحد ديالو. كل يوم تلقاو مجموعة ديال الوفيات.